اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مساء الخيرات على اخواتي السكر النبات. بصوا يا جماعه، النهارده هنعمل غدا خفيف كده، بس في موضوع بقى هنتكلم فيه. موضوع الممبار في الخلاط. ايه موضوع الممبار في الخلاط ده؟ انا طبعا ما بحبش اتكلم بصراحه على اي حاجه حد عملها، وده في طبعي، يعني عمري ما اتكلمت على حاجه، بس بجد الجدل بقى كتير قوي قوي قوي، والكلام بقى كتير قوي قوي. طول عمرنا عارفين ان الممبار بنجيبه وبنقلبه على ظهره وبننضفه عادي بالسكينة. ده التنظيف بتاع اهالينا زمان، على رخامة، على صينية، زي ما انت حابة تنضفيه مبدئيا. بس دي لفة جلاش كانت عندي في التلاجة، فحسيت ان هي ابتدت بقى ان هي هتتقطع وكده، فاخدتها هنعمل بيها ايه غدا سريع كده. طيب نرجع بقى لموضوع الممبار. انا في حد مثلا جرب الممبار في الخلاط وعجبه والطريقه مشت معاه وتمام مفيش مشكله. في حد تاني ممكن يكون جربه وعمله والطريقه ما نفعتش معاه، برضو مفيش مشكله. فده بيقدم طريقته وده بيقدم طريقته، وكل واحد وهو حابب يعمل ايه. زي ما انا ما بديكي وصفه، بس لازم اكون بديكي الوصفه وانا متاكده منها، اذا كانت الوصفه هتمشي معاكي صح ولا هتمشي معاكي غلط، صح ولا لا. بصوا يا جماعه، هنا طبعا انا اخدت كده ورقه من الجلاش سليمه، وهحط بقى كل الورق المتقطع ده، احنا ما بنرموهوش. وطبعا انا قسمت الجلاش، انا على طول بحب اقسمه عشان يبقى النص اللي فوق قد النص اللي تحت بالظبط. بصوا، احنا كل واحد فينا بيقدم لكم وصفه او بيقدم لكم طريقه، بيبقى مجربها مره واتنين وتلاته ومليون وعشره، وعليكم انتوا حريه الاختيار. اذا كنت تجربي طريقتي او تجربي طريقه غيري او تشوفي اي حاجه تانية، دي ليكي انتي مش لحد تاني. بس انا شفت بصراحه الطريقتين، اللي هي اتضربت في الخلاط وطلعت سليمه، واللي اتضربت وطلعت بايظه. هنا حبت تنقل وجهة نظر بتاعتها، وهنا حبت تنقل وجهة نظر بتاعتها. وعليكم انتوا بقى التطبيق، يعني كل واحد حابب يطبق انه طريقة. بس انا زي ما قلت لكم، اللي انا اعرفه عن العزبان او الممبار بتاعنا، ان احنا بنجيبه زي ما قلت لكم وبنقلبه وبننضفه وبنكحته بالسكينة، وبنحط له ملح وليمون. وطبعا ما بنحطش خل عشان خل بيزفر الدنيا، فما بنحطش طبعا خل. وبيتغسل كويس وبيتقلب وبيتحشى. انما بقى موضوع انضف بقى في الخلاط، وحد تاني كان والله بيقول بنضف في الغسالة. بصوا يا جماعة، دي نعمة ربنا علينا الحفاظ عليها، لازم نحافظ عليها. وطبعا الحاجة بقت غالية جدا. انا بقى كنت خلصت النص الاولاني من الجلاش، وانا بصراحة كان عندي شوية عصاق كده في التلاجة. طبعا اي حاجة من البواقي ما بنرميهاش، بنخليها علشان نستخدمها في اي غدوة بقى، في اي اكلة انتي بتعمليها. فنزلت بقى باللحمة كده، سخنتها واديتها بصوا تسخينة كده اهو، زي ما انتم شايفين حتى البخار بتاعها طالع. وهنوزعها كده في قلب الصينية بتاعتنا. تقدري تستبدليها لو عندك شوية جبن موجودين في التلاجة، برضو بواقي الجبن بتبقى حلوة جدا مع الجلاش، بتديله طعم حلو قوي قوي. تمام. تمام. فانا حبيت بس اتكلم في النقطه دي، اللي هو موضوع بقى كل واحد ورأيه وكل واحد وجدله. ده راجع ليكوا انتوا اللي بتتفرجوا، وانتوا اللي تقرروا، وانتوا اللي تقولوا. طبعا كان عندي موتزاريلا عاديه مش بقري، موتزاريلا البيضه العاديه. هحط بقى شويه كده على وش الجلاش او على اللحمه كده من جوه. صلي على الحبيب قلبك يطيب. خلاص هنعمل بقى، نحط النص التاني كده من الجلاش من فوق. وبرده زي ما قلت لكم، بين كل 3 ورقات او 4 بحط سمنه، علشان خاطر لما بتكتري في السمنه بين كل ورقه وورقه بتنزل منك في الصينيه من تحت. وبصوا، احنا طبعا يعني الواحد بيقول رأي ده، كل واحد فينا رأيه يحترم، قصدي يعني اني اللي عمله وطلع معاه سليم رأيه يحترم، واللي عمله طلع معاه بايظ رأيه يحترم. اهم حاجة الاحترام بيننا وبين بعضينا، مفيش داعي نجرح في بعض. وندعي بقى كمان، يعني بدل ما احنا بقى هنقعد نجرح في بعض، لا ندعي لاخواتنا ان ربنا ينصرهم، وان ربنا يعديها لهم على خير، وان بصوا ربنا يفك الحرب والكرب اللي عندهم دوت، ويحمي اطفالهم. وندعي كل حاجة كويسة لاخواتنا اللي عندهم حروب، عندنا فلسطين، عندنا السودان. يعني ندعي لكل دولة عربية فيها حروب. وخلاص كده، خلاص كده بقى ايه، هنحط بقية الجلاش بتاعنا زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. هنا بقى كده سمي الله بضاية وعليها كوباية من اللبن. طبعا انا كنت قطعته، وهنزل عليها بكوباية من اللبن، وانا عارفة يعني الطبق دوت بياخد كوباية لحد فين. خلاص، ورشة من الفلفل الاسمر والملح صغيرة كده، وابتدي اضربي بقى كل ده كده في قلب بعضه كويس قوي قوي قوي. وهننزله على الجلاش بتاعنا علشان خاطر يتشرب منه. طبعا انا حابه اشكر كل
كل اخواتي اللي معايا على الصفحة، بجد بشكركم جدا. بشكركم ان انا لما بغيب او ما بنزلش فيديو او ما بنزلش اي حاجة، في ناس بتخش على الخاص وبتسألني انت فينك ما بتنزليش ليه. بس انا بصراحة بحاول بقدر امكاني انزل حاجات تكون على قد ايديكم، لاني طبعا مع غلاء الاسعار وغلاء الحاجة ممكن بتكوني بتتفرجي على الحاجة زي ما انا كمان بعمل كده. انا ساعات بتفرج مثلا على شيف كبير جدا، بس يعني بيبقى مثلا شيف اجنبي بيعمل حاجة مثلا حلوة قوي وعجبتني، لكن امكانياتها هتبقى اوفر قوي، فبضطر ان انا ممكن ما اعملهاش، افكر في اي حاجة تانية من حاجاتي انا واعملها تكون على قد ايديكم. هي دي ان احنا بندور نعمل حاجات على قد الايد وما تبقاش مكلفة. تمام. ادي خلاص كده نشربه بقى باللبن كله كده زي ما انتوا شايفين. هتدخليه ان شاء الله الفرن على الشبكة، ما تعليش النار. وده اللي على طول بقوله، سر سوى الحاجات دي عامة، سواء كيك سواء جلاش سواء رقاق، ان انتي ما تعليش النار عليه، سيبيه ياخد وقته من السوا. انا هحط على الوش كده شوية من الموتزاريلا وهندخلهم الفرن. هنا كده اللهم بارك، ادي الصينية طلعت. بصوا هنقطعها، هي طبعا سخنة بس هنقطعها شوية كده من الفراغات. اللهم بارك ما بتلزقش مني، لان زي ما قلت لكم ما بنعليش النار عليها وبنسيبها تاخد وقتها في السوا زي ما هي عايزة. بقى كده ما شاء الله عاملة زي الفطير الشرقي بالظبط، وطعمها حلو جدا وسهلة وسريعة ومن بواقي التلاجة اللي موجودة عندنا في التلاجة. يا رب طريقتها وفكرتها تكون عجبتكم، واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.